يقول يا ناشر المقطع اللي له حوالي شهر أذنبت في الناس باللي ما تهيالها، عرضت لك مهر ثم ملت بها انبهر أصيل ثم عسفها غير خيالها، من زينها كل بنت حصان تبكي قهر، واللي يطالع لها قالت هنيالها، وسعة الصدر نحل الخصر فجح الظهر يخطر على جذعها لحظة ميالها. كف من هالثقل ويغار من هالسهر ولا من السهل للعاشق تخيالها، مصبها عمرها يشبه مصب النهر كانها تطرف طوارفها لشيالها، الشيب في عارضين الصبر منها ظهر ولو الفتن تجتمع بتقول هيالها.